السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا فرمت 5 بصلات، وحطيت كوباية زيت، وعملت 3 شفاشق خلاط، 3 شفاشق يعني قوطة، وحطيتهم. حطيت ملح وكمون، حطيت بهارات، حطيت فلفل اسمر، حطيت دي ماجي فورية، بهارات وسبتها بقى. كان قبل الفطار. كنت عاملة أكل تاني، كنت عاملة بطاطس محمرة، وكنت عاملة مسقعة. اتسبكت ورحت بقى جهزت الحشو بعد الفطار ورحت عاملاه. هنا كان عندي كيلو ممبار، عملته حشيت. لازم الممبار يبقى مبطط كده عشان ما ينزلش رز كتير وانت بتسلقيه. هنا عملنا، جبت ورق عنب، عملت حلة ورق عنب وحلة كرنب. كنت جايبة كرنب برضو سلقاه، بس كله بيعرف يسلق وكله بيعرف يعمل الحاجات دي يعني. جهزتها بعد الفطار وعملتها. هنا بقى احط الممبار. كانت الشوربة غليت. لازم الشوربة بتاعت الممبار تكون بتغلي عشان خاطر الممبار ينزل على طول يقفل. بس طلعوا حبة صغيرين، معرفش ليه. كش. هنا بقى دي كان عندي بطاية، طلعتها ونقعتها وغسلتها، عملت لها محلول النقع ده وغسلتها جامد، قطعت لها بصلاية وقطاية، عملتهم بملح وفلفل كده، حطيت لها دلوقتي ورق لوري وحط حبهان. طلعت ماجي. بس بقى بتعيش حياتها. هنا بقى كنت حشيت حلة الكرنب وحشيت ورق العنب، حطيت شطة بقى عليه. بس كان فاضل حبة صلصة، رحت حط عليهم شوية شوربة عشان يحمر المحشي، مع ان يعني القوطة بتاعته مظبوطة. هنا كان قبل المغرب بيجي نص ساعة كده ولا ساعة الا ربع. هنا سارة كانت بتاخد المخرطة عشان تخرط لي الملوخية. كده خلاص، ولعت عليه كده، طلعت البطة. وهنا بقى هحمر بقى شوية ممبار عشان يعني ما بقى في رمضان الأكل بيبقى تقيل.
حمرت دولت بس. والبطاية حطيتها في شغلت عليها الشواية. هنا بقى سارة خرطت الملوخية. قعدت ادور بقى على عندي كزبرة ناشفة ملقتش. كان عندي كزبرة لسه ما اتطحنتش. انا بحب اجيب الحاجة صحيحة وانا افرمها اعملها عندي في الكب بتاعت الخلاط. هنا الملوخية غليت شوية، مش عارفة كنت اعمل ايه وسبتها. هي غلوة واحدة بس. انا عملت شوية لسان عصفور. انا بقى جبت كزبرة، حطيت حبة 3 فصوص توم ورحت عاملاه. البوتاجاز اتبهدل من المحشي. انا بقى عرفت الاكل. والهنا والشفا. متنسونيش بقى في اللايك والشير. مع الف سلامة.